السلام عليكم. اليوم غنديرو كيكة ديال الشوكولا بالكراميل. 3 البيضات، فانيليا، كاس ديال السنيده، كنطربو مزيان مع معلقه كبيرة ديال الزيت وكنطربو مزيان. من بعد كنجيبو الحليب، كاس ديال الحليب كنديرو فيه قهوة سريعة الذوبان، كنخلطوها كنزيدوها مع داك البيض. من بعد كنشدو النشا عفوا ال force، وكنزيدو معاه الكاكاو المر، كنخلطو به الكيكه باش كتجينا على هذا الشكل هذا. من بعد كنديروها في ال moule، كنخرجوها من ال moule، كنديروا لها ثقاب كبار كما كتشوفوا، كنعمروهم بالكريم الكراميل. من بعد كنشدو معلقه كبيرة ديال الكاكاو المر، معلقه كبيرة ديال النشا، كاس ديال الحليب، كنخلطو مزيان، كنزيدو عليه الشوكولات وكندوبو مزيان كما كتشوفوا، شوية ديال الزبدة، وكنطربو كنخويو فوق منه هذاك الكيكه وكنخليوها كندخلوها للثلاجه حتى كتبرد. ومن بعد كنزوقوها على الطريقة هذه، ومن كندخلوها حتى تتبرد كما كتشوفوا، كتجي الكراميل داخل الكيكه، كتجي واعرة. جربوها البنات وردوا عليها.